صاروخ البرد بأم 21 متعدد الأنابيب مع قدرة هجومية وكفاءة هجومية متميزة، وبالإضافة إلى قوة نيران أكثر شراسة. في هذا الفيديو دعونا نلقي نظرة على صاروخ البرد بأم 21 متعدد الأنابيب. قبل بدء الفيديو، رجاء من أصدقاء جدد في الاشتراك، ويمكنك مشاهدة مقاطع الفيديو السابقة، ولن يفوتك المحتوى المثير في المستقبل. بأم 21 المعروف أيضا باسم مدفع صواريخ البرد هو تصميم وإنتاج الاتحاد السوفيتي في حقبة الحرب الباردة، وقد تم اختباره في حقل التصميم الوطني السوفيتي في لينينغراد عام 1962. تم إطلاق حوالي 560 صاروخا في هذا الاختبار. تم الانتهاء من الاختبار، وقام المهندس بتحسين بعض أوجه القصور ووضعها في الخدمة رسميا في عام 1963. وفي نوفمبر 1964 ظهرت بأم 21 في العرض العسكري في الميدان الأحمر. والميزة الأبرز لنظام المدفعية الصاروخية هي سرعة الإطلاق، قوة النيران السريعة. من الناحية النظرية، يمكن لكل نظام مدفعية صاروخية إطلاق 40 صاروخا في 18 ثانية، ويمكن لكتيبة أن تطلق في نفس الوقت 960 صاروخا في فترة زمنية قصيرة. وعندما تطير مئات الصواريخ في السماء، المشهد أشبه بزخات نيازك اصطناعية. من حيث القوة النارية، فهي تتجاوز بكثير القوة النارية لفوق القنابل اليدوية الأمريكية، ولا ينبغي الاستهانة بمداها. يمكنها قمع أهداف بعمق من 14 إلى 28 كيلومترا في نطاق من 2 إلى 6 كيلومترات من جبهة العدو. وتتكون صاروخ البرد بأم 21 متعدد الأنابيب أساسا من قاذفة وشاسية شاحنة معدل 6 في 6. الطول 7.3 متر، والارتفاع 2.85 متر، والعرض 2.69 متر. عمق الخوض 1 متر، ويمكنه مرور عوائق عمودية 65 سنتيمترا مع انحدار 31 درجة. ويبلغ الحد الأقصى للسفر 405 أمتار كيلومترات. الوزن القتالي الإجمالي حوالي 11.5 طن، والسرعة القصوى 75 كيلومترا في الساعة. ويحتوي جهاز الإطلاق على 40 أنبوب إطلاق. مرتبة في تخطيط 4 نجمة 10، ويمكن أن يكون تهدف إلى الميل والاتجاهات الأفقية عند الإطلاق. ويكون مدى الميل من زاوية أفقية إلى زاوية إيجابي 5 درجة. ومدى الدوران الأفقي 172 درجة، والقطر الداخلي لأنبوب الإطلاق 122.4 ملم. وكل أنبوب إطلاق مزود بزاوية أخدود خاص على شكل حرف اليو، بحيث يمكن للصاروخ الحصول على قوة الدوران عندما يتقدم في الأنبوب. ويمكن لجهاز الإطلاق اختيار طريقة الطلقة الواحدة أو طريقة 40 طلقة. يمكن التحكم في الإطلاق من الكابينة، أو التحكم فيه عن بعد بواسطة كابل من مسافة 50 مترا. وإذا لزم الأمر، يمكن إطلاقه حتى في المسيرة دون أي إعداد لإطلاق النار. وقد تجاوز الأداء في القتال التوقعات بكثير. في العديد من المعارك لديها أداء مستقر وممتاز. ومن الجدير بالذكر أن هذا الصاروخ يمكنه الحفاظ على ثبات قوي وقدرة قتالية في بيئات قتالية مختلفة. ويمكن إطلاقه بشكل طبيعي في بيئة من -40 درجة إلى 50 درجة تحت الصفر. كما أن أداء إطلاق النار مستقر للغاية. الصاروخ عياه 122 مما الذي يستخدمه بأم 21 مطور خصيصا له. ويتكون الصاروخ أساسا من رأس حربي ومحرك صاروخي وذيل وصمام إلى. يمكن ملء الرأس الحربي بالمتفجرات والهباء الجوي والسموم البكتيرية الكيميائية. وتتكون الرؤوس الحربية العادية من مقذوفات مجزأة مسبقة الصنع ومتفجرات مختلطة وأغطية عازلة للحرارة وما إلى ذلك. المحرك الصاروخي للصاروخ هو هيكل نموذجي للصواريخ المستخدمة من قبل مدفعية الميدان الحديثة، لذلك فهو مشابه لمحرك الصاروخ الصلب العام. ويتكون بشكل أساسي من غرفتي احتراق أمامي وخلفي، و7 فوهات و2 من الأدوية الأنبوبية أحادية الثقب، وأجهزة إشعال كهربائية وما إلى ذلك. وكل من غرف الاحتراق الأمامية والخلفية هي مزودا بدواء أنبوبي أحادي الثقب. تحترق الحزمة في كلا الطرفين أفقيا فاصلة، يقع جهاز الإشعال بين الشحنات الأمامية والخلفية، ويتم إشعال غرفتي الاحتراق في نفس الوقت. وتعتمد بنية متعددة الفوهات. ويتكون الذيل من الجسم وجناح ذيل القوس المكون من 4 قطع محملة بمظهره وما إلى ذلك. قبل الإطلاق ومعالجة المواد، تكون زعانف الذيل الأربعة في حالة مغلقة. عندما تطير القذيفة من أنبوب الإطلاق بعد إطلاق النار، تعتمد الأجنحة على قوة الزنبرك لجعلها مفتوحة، بحيث يمكن للصاروخ الحصول على رحلة مستقرة مع نظام استقرار جناح الذيل واستقرار الدوران. وهناك نوعان من الصواريخ، طويلة وقصيرة، عيار 122 ملم. ويزن الصاروخ الطويل 77 كيلوغراما، وتبلغ سرعته القصوى 690 مترا في الثانية. ويبلغ وزن الصاروخ القصير 45.8 كيلوغراما، وتبلغ سرعته القصوى 450 مترا في الثانية.
والحد الأقصى للمدى حوالي 20 كيلومترا، والحد الأدنى للمدى هو 5 كيلومترات، نظرا لأدائها الجيد وقوتها العالية وسعرها المعتدل، إلى جانب التصنيع البسيط وسهولة الصيانة. سرعان ما أصبحت البندقية شائعة في جميع أنحاء العالم. أصدر الاتحاد السوفيتي حوالي 2000 صاروخ بأم 21، تم استخدامها من قبل أكثر من 30 دولة ومنطقة، بما في ذلك أوكرانيا وفيتنام وإيران إلى. وبالإضافة إلى ذلك هناك العديد من الدول الأخرى تقلده. كان أول قتال فعلي لهذا النظام الصاروخي في حرب جزيرة تشينباو، عندما كان الجيش السوفيتي استعجل إنقاذ الوضع. استخدموا مدافع الهاوتزر والصواريخ لشن هجوم شرس على جزيرة تشينباو دون تعليمات، لكنه لم ينقذ الوضع. في حرب لبنان عام 1982 كان بأم 21 كالسلاح الثقيل الوحيد لحزب الله شارك في الحرب الأفغانية من عام 1979 إلى عام 1989. استخدم الجيش السوفيتي بأم 21 بأعداد كبيرة لمهاجمة معسكرات العصابات الأفغانية، وخاصة في الصراع المسلح بين روسيا وجورجيا. استخدم الجانبان بأم 21 لقمع قوة نيران العدو. بالإضافة إلى ذلك غالبا ما تستخدم بأم 21 أيضا لتدمير مطار الخط الأمامي للخصم، لأن الطائرة هي إحدى الطرق المهمة للجيش لتوفير الإمدادات. وإعادة بناء المطار واستعادة المسار يتطلب الكثير من القوى العاملة والموارد المادية، وتدمير المطار يمكن أن يأخر جيدا في هجوم الخصم. مع تقدم التكنولوجيا الحديثة تم استبدال بأم 21 تدريجيا بأم 30، ولكن لا يزال هناك العديد من الدول تجري التحسينات ذات الصلة لصواريخ بأم 21. أول علامة على تحسين التحديث هي استبدال الشاسية. في عام 1972 قام جيروسكوفات بتعديل نظام إطلاق بأم 21 إلى شاسية شاحنة تاترا، وأدخل بعض التحسينات على شاسية الشاحنة، كما قام بتركيب نظام إضافي لتحميل القنابل الاحتياطية لإعادة تحميل الصاروخ بعد الإطلاق، بحيث يمكن إطلاق الصاروخ مرتين متتاليتين دون إعادة تعبئة الذخيرة، الأمر الذي لا يوفر وقت إعادة التحميل فحسب، بل إنه يحسن بشكل كبير من حركة السلاح وعدوانيته. كما أجرت بيلاروسيا تعديلات مماثلة على الصاروخ باستخدام شاحنة العسكرية الثقيلة المنتجة ذاتياً، وكذلك تركيب نظام تحميل قنابل احتياطي على الشاحنة. وورثت أوكرانيا جزءاً كبيراً من الصناعة العسكرية للاتحاد السوفيتي، وبطبيعة الحال سيتم تعديلها جزئياً أيضاً. وقامت أوكرانيا بتركيب أنبوب إطلاق بأم 21 على شاسية شاحنة كراس، وعرضت أول 6 مدافع صواريخ في العرض المركزي على غرار كييف. ومع ذلك لم يتم استخدام هذا المدفع الصاروخي على نطاق واسع في أوكرانيا، واستخدمت القوات المسلحة الأوكرانية بالفعل النسخة القديمة من بي أم 21 لشاسية شاحنة براهر 4320. بشكل عام كانت بي أم 21 واحدة من مدافع الصواريخ المتعددة أكثر شهرة في العالم. منذ دخولها الخدمة في عام 1963 كان هناك ما يقرب من 60 عاما من التاريخ. تجاوز الإنتاج العالمي 11,000 وحدة. لا تزال نشطة في سوريا واليمن وغيرها من المناطق الساخنة. لا تزال تلعب دورها. ما نوع القصة هناك في المستقبل؟ دعنا ننتظر. حسناً، انتهى هذا العدد من الفيديو. يرجى الحضور إلى منطقة التعليق للمناقشة وترك رسالة. شكراً لكم على المشاهدة. سنراكم في العدد القادم.